عشاق الزين سعدوا ياك القلب حزين. يا عشاق الزين ساعدوك القلب حزين، جرحت الخدين بالدمع دماء سيالات، شعلت نار البيت. سي عمر، الغرناطي والحوزي هما جوج ديال العوالم مختلفة ولكن متقاربه، نبغيك تقرب المشاهدين منها. نبداو بالغرناطي مثلا. بالنسبة للطرب الغرناطي، لما كنقولوا الطرب الغرناطي كنفكروا غرناطه. بالنسبة للحوزي هو عبارة عن قصائد بالعاميه. قصائد لبعض الشعراء اللي ينظموها، ومتكونه من اغاني او من اشعار وازجال للعديد من الشعراء كيتغنوا بها الفرق هي من باب التنويع. نعم، فعلا هي من باب التنويع. التراث الحوزي اللي هو الملحون ديال الجزائر، قصايد ديال بن سهلة وديال بن مسايب.